मैं अपने तीसरे उम्मीदवार को दावत देना चाहूँगा, जनाब शाहजेब अब्बास बिन गुलाम अब्बास, जामे मोहम्मदिया ज़ीनतुल इस्लाम, गुलशन इकबाल 13D कराची। शाहजेब अब्बास बिन गुलाम अब्बास। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدقت يا رب العالمين. माशाल्लाह।